قبول دعوة الجار. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جارا لرسول الله صلى الله عليه وسلم فارسيا كان طيب المرق، فصنع لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم جاء يدعوه فقال: وهذه، يعني عائشة رضي الله عنها، فقال: لا. فكرر عليه ثلاثا، فقال في الثالثة: نعم. فقاما يتدافعان حتى أتيا منزله. رواه مسلم. قال أهل العلم: ولعل الفارسي إنما لم يدع عائشة رضي الله عنها أولا لكون الطعام كان قليلا، فأراد توفيره على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال النووي: كره صلى الله عليه وسلم الاختصاص بالطعام دونها، وهذا من جميل المعاشرة وحقوق المصاحبة وآداب المجالسة المؤكدة. برنامج أكاديمية زاد، علم يزداد.